لا إله إلا الله القهار. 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 لا
إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار
لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار لا إله إلا الله القهار